السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ اليوم غنصوب معكم واحد الوصفة خطيرة خطيرة بزاف. طريقه كيفاش تشرملي الجناوح ديال الدجاج وكيفاش تشرملي الفخيضات واي حاجة. انا صحبت راسي تنصور معكم ولقيت راسي ما تنصورش معكم. دابا انا صوبت المقادير وانا ولكن غنوريكم المقادير اللي درت في الجناوح ديال الدجاج. ها هما كيجيو بحال هكا، شرملتهم واحد التشرميله خطيرة. شنو درت هنا؟ درت هنا عاشق صغيرة ديال السمن، عاشق صغيرة ديال الخل ديال الحامض، عاشق صغيرة ديال الكركم، عاشق صغيرة ديال القزبر، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال الكمون، ياك. ودرت هنا درت واحد التخليطه. شنو فيها؟ فيها شوية النافع، شوية حبه حلاوة، شوية بسيبيسه، شوية البزار حبوب، بزار حبوب ها هو. والاخير شنو درت؟ درت تتجي، جربوها تتجي خطيرة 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 بزاف. درت هذا، درت المروزيه، معلقه صغيرة ديال المروزيه في الدجاج. جربوها وقولوا لي الله يرحم بها الوالدين. عرفتي شنو كي تتجي المروزيه مع الدجاج؟ هي اصلا المروزيه مع اللحم تتجي زوينة، ولكن جربوا المروزيه مع الدجاج تتحيد ديك الزفوره، تتحيد واحد كيولي الدجاج واحد المذاق كيجي واعر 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 بزاف. وهاد الطريقة هذه خطيرة خطيرة بزاف، سهلة. ودرت ما درتش زيت ليسيون، درت زيت العود، درت زيت الزيتون، درت زيت الزيتون كيجي واعر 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 واعر. وخلطتهم مزيان. ودابا غنديرها في واحد السلوفان، وغنخشي كلشي في واحد السلوفان وغنخليه مرقد حتى الصباح حتى الغد ليه، عاد باش الانسان يجبد على قد المستطاع، يجبد شحال من جنويح، شحال من فخيط يطيبو. والطريقة هذه تتجي خطيرة بزاف بزاف. انا صحبت راسي تنصور معكم، ما لقيت راسي ما تنصورش معكم. تخلطوه مزيان بحال هكا، تخلطوه مزيان. درت زيت العود، انا وريتكم، درت الكمون، درت القزبر، درت السكينجبير، درت التحميره، درت الخرقوم، خرقوم عرق هو الكركم، درت السمن، درت زيت العود، درت قاع قلة، درت بسيبيسه، درت شوية حبه حلاوة، درت القرنفل، ها هو القرنفل. نسيت شي حاجة فكروني. درت السمن حتى هو، ودرت زيت العود. الصراحة هادشي خطير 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 بزاف. واحد الريحة طالعه، واحد الريحة طالعه واعرة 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 بزاف. دابا غنخليه هنا في الطنجره، نخليه يترقد واحد الساعة ولا ساعتين، عاد باش نهزو ونحولو نديرو في الميكا في السلوفان ونقسمو على طريفات، مرة مرة نجبد ونطيب. تجي خطيرة. حبت راسي تنصور معكم وانا ما تنصورش معكم بحال هكا، جا خطير. وجربوا هاد الطريقة، جربوا وترحموا لي على خويا. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم حتى هاد الطريقة خطيرة، هاد الطريقة. وفي الاول سمحوا لي، في الاول شديت الفخيدات والجنيوحات. شنو درت البارح؟ درت في بانيو، درت عليهم الخل ديال الحامض، ودرت الملح الحية، ودرت الدقيق الابيض، درت كاس ديال الدقيق الابيض، وخلطتهم مزيان، خلطتهم وحكيت الجناوح وحكيت الفخيدات وخليتهم حتى الصباح. درتهم في الثلاجة وخليتهم حتى الصباح، وعاد في الصباح شديتهم وغسلتهم. انا الصراحة داكشي اللي درتو هو اللي قلتو لكم، وجربوا هاد الطريقة تتجي خطيرة خطيرة خطيرة. وان شاء الله من نبغي نطيبو نوريكم الطريقة ديالو، تتجي روعه روعه، وجربوها. ومع السلامة. بغيت معكم هاد ال audio، هاد الفيديو خفيف ظريف فيه 5 دقائق، وجربوا هاد الطريقه، جربوا، بغيتكم تجربوها. هادشي اللي قلتو هو اللي عديروه. الا نسيت شي حاجة عاودوا رجعوا الفيديو وتعاودوا من تو جديد، ومع السلامة.